الأنبياء والرسول وحملة العرش وجميع خلق على سيدنا محمد وأصحابه عليهم السلام ورحمة الله. اللهم صل على سيدنا محمد في الأولين وصل على سيدنا محمد في الآخرين وصل على سيدنا محمد في الملأ الأعلى إلى يوم الدين وصل على سيدنا محمد في كل وقت وحين وصل على جميع الأنبياء والمرسلين وعلى الملائكة المقربين وعلى عبادك الصالحين وأهل طاعتك أجمعين وارحمنا معهم برحمتك يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين يا المستغاث يا رسول الله المستعان يا رسول الله الشفاء يا رسول الله الخلاص يا رسول الله المستغاث يا رسول الله المستعان يا رسول الشفاء يا رسول الله الخلاص المستغاث يا رسول الله المستعان يا رسول الله الشفاء يا رسول الله الخلاص يا رسول الله أتذكر تبقى من يا محمد يا بهلا قيشني من يا محمد الله صلى الله عليك يا رسول الله وسلم عليك يا حبيب الله بمي باغن هم लेकिन इजाब दुरूद पे सलामत या मुहम्मद अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि या रसूल अल्लाह व सल्लम अलैका या हबीब अल्लाह तमन्नी ज़ात पाकन कामयाबी या मग़रूर दामन या मुहम्मद अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि या रसूल अल्लाह सल्लम अलैका या हबीब अल्लाह नबी आप रोज़े रात रात इनकी سيدنا صون شبه يا محمد الله صلى الله عليك يا رسول الله وسلم عليك يا حبيب الله صون راتس خاك مرويه تبهدي مي چاک جامر يا محمد الله صلى الله عليك يا رسول الله وسلم عليك يا حبيب الله باني ري باش آخر نياي لاغي باتار شاوي جامر يا محمد الله صلى الله عليك يا رسول الله وسلم عليك يا حبيب الله تم كرام انتظاري تقيم ديدار عزم يا محمد الله صلى الله عليك يا رسول الله وسلم عليك يا حبيب الله يلكو يلمي أولا عند مسار تحلى كينون جبينس يا محمد الله صلى الله عليك يا رسول الله وسلم عليك يا حبيب أجنبي بچزنا ماي چاني خست گومو نکرد دستگیری یا محمد الله صلى الله
मोहताज नबी में दीदार अमी अज़ियारत या रसूल अल्लाह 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 अशिफाअत या रसूल अल्लाह अशिफाअत या रसूल अल्लाह अशिफा